عدد متابعين التيك توك عندي 20,000 متابع، بينما عدد المتابعين على اليوتيوب 66. أتمنى إنك أنت تاخد الفيديو وتبعته لأصدقائك، تاخد القناة وتقول لهم اشتركوا، ده طبعا اللي مهتم بتعلم اللغات. هالو، أنا سيف الله وأنت بتتفرج على سلسلة كل 6 شهور لغة. النهاردة الحلقة الجديدة من كورس المثل بيقول ايه، الكورس اللي بناخد فيه امثلة كتير. لو عاوز تعرف طبعا القواعد اللي احنا خدناها في الكورس دوت وازاي بنذاكره، شوف الحلقة الأولى لو أنت لسه ما شفتهاش. أما بقى لو أنت شفت الحلقة الأولى فيلا بينا نخش على الحلقة التانية ونقول بسم الله. أول مثل معانا النهاردة، والنهاردة هنعمل عكس المرة اللي فاتت. المرة اللي فاتت كنا بنتكلم العربي الأول وبعد كده بنقول المثل بالإنجليش. لا، النهاردة أنا هقول المثل بالإنجليش وهسكت، أو أنت هتعمل وقف الفيديو من عندك وتحاول تخمن المثل ده بيتكلم عن إيه بالظبط، وبعد كده تجاوب بالعربي. عشان كده انا هقول لك ايه بقى دلوقتي المثل بالانجلش، وبعد كده نخش على العربي نقوله بعد ما انت تحاول تجيبه. اول مثل بيقول put yourself in my shoes. put yourself in my shoes. put yourself in my shoes. الترجمة الحرفية للمثل بتقول ايه؟ حط نفسك في حذائي، حاشاكم. ايه بقى معنى المثل؟ حاول تخمن واكتب لي في التعليقات. طبعا المثل معناه حط نفسك مكاني، حاول انك انت تفهمني. المثل الثاني بيقول don't cry over spilled milk. don't cry over spilled milk. don't cry over spilled milk. do not cry over spilled milk. خمم وبعد كده انزل تحت في التعليقات اكتب، ممكن تجيبها صح. طبعا معنى الكلام ما تبكيش على اللي فات، اللي حصل حصل، لا تبكي على اللبن المسكوب. المثل الثالث بيقول all roads lead to Rome. all roads lead to Rome. معناها طبعا اكيد هتجيبوها من اول مره عشان احنا كعرب بنقوله كتير قوي، كل الطرق تؤدي الى روما، اللي هو لما تبقى قدامك اكتر من اختيار بس كلهم في النهايه بيؤدوا الى نفس الغايه ونفس الهدف، فبتقول المثل دوت. المثل رقم 4 after black clouds clear weather. after black clouds clear weather. after black clouds clear weather. معناها ان بعد الظلام بيجي النور، بعد العسر فيه يسر، بعد الضيق والشدة هيبقى فيه لين وفرج. خلاص. المثل اللي بعده always has been always will be. always has been always will be. من شب على شيء شاب عليه. always has been always will be. المثل اللي بعده easy come easy go. easy come easy go. easy come easy go. معناها الحاجة اللي بتيجي بسرعة بتروح بسرعة، الشيء اللي بيجي بطريقة سهلة هيروح برضو بسهولة. المثل اللي بعده بيقول جميل المثل ده no gains without pains. فيش مكسب من غير ما تتعب، المكاسب هتجيلك بعد ما تتعب، لو مفيش نار من غير دخان. آخر مثل، المثل اللي قدوة، المفروض يكون قدوة كده في حياتك. time is money. time is money. time is money. أكتر حاجة غالية في الحياة هي الوقت، عشان كده الوقت أهم من الفلوس. الوقت من ذهب. المثل فيما معناه الوقت من ذهب. time is money. احفظ لي الأمثال زي اسمك، اقرأ المثل مرة واثنين وألف لحد ما تلاقيك وصلت للدرجة اللي هو أنا لما بيجي الموقف اللي بيستدعي المثل بلاقي المثل فعلا في دماغي. خلاص.
زي ما اتفقنا ما تكتبليش العربي جنب الانجليش. اشوفك ان شاء الله في فيديو بكره، والسلام عليكم.